السلام عليكم. هواي ناس سألوني على أسعار الأكل بأمريكا، حبيت أجيب لكم الأسعار مال شهر 4 ب2023، لأن أكو هواي ناس يريدون يهاجرون ويريدون يحسبون التكلفة شقد قبل لا يجون. فجبت منشورات من أشهر المطاعم اللي موجودة هنا واللي أكثرها انتشار، يعني بأي مكان تكون موجودة، اللي هو هذا Arby's، هذا أول واحد. هاي مسوي هذا ال deal، اكو وجبات ب4.99، 5، تشمل مشروب زائد أعتقد هذه بطاطس، و6.99 هذا steak and cheese، والاثنين ب11. خليني أراويكم الصفحة الثانية. هذه بقية الوجبات ب Arby's. اكو حتى اذا لاحظتوا اكو ب1.5 دولار السندويشة. هذا هو معدل الاسعار. يجي هذه البوتيتا الملفلفة وال Dr Pepper المشروب. يلا خلينا نخش على المطعم الثاني. ايضا من اهم المطاعم اللي موجودة بامريكا هي Burger King. ومنزل سندويشات جديدة على شهر 4. هسه اقلب الورقة واراويكم الاسعار. هذه اسعار الوجبات، تتراوح ما بين الوجبة ب3.5 تقريبا إلى دا تشوفون هاي 16.99، هذه تكون وجبة من 6 سندويشات ب17 يعني. تقدرون تقررون أي وجبة تكفيكم طبعا على حسب حجم العائلة. خلينا نخش على المطعم الثالث. المطعم الثالث هو Go Bird، يقدم كل أشياء اللي بيها الدجاج. ودا تشوفون أسعار الأجنحة 7.99، 5 pieces. أعلى أسعار هنا بالدجاج هي أسعار الأجنحة، ليش ما أعرف، سبحان الله. الأجنحة أغلى جزء بالدجاجة وأكثر جزء مستهلك. وال combo meal دا تشوفوها 11.99، يعني 12 دولار، مع ال tax تصير تقريبا 13. هاي ال meal اللي مصورة قدامكم 5.5. هذه هي أسعار وأشكال الوجبات اللي متاحة عندهم. أكو سندويشات وأكو أصحن. طبعا الأصحن هاي تاكلوها داخل المطعم، سندويشات إذا أردتوا تاخذوها take away. تشوفون أكو أسعار أصلا دولار الوحدة، 99 يعني دولار. أما بالنسبة لهواة الأسماك فعندهم Captain D's، هذا يقدم أنواع المأكولات البحرية مثل أسماك وجمبري. هذا ال meal كامل اللي ياكل داخل المحل. وهسه اصور لكم هاي كل الاطباق، كل طبق طبعا ب8.99، يعني 9 دولارات. اعتقد طبق مشبع. خليني اصور لكم باقي. هذه هي الأنواع المتاحة عند كابتن ديز مع أسعارها. هاي السندويتشات ب7.59. الطبق الرئيسي اللي بالنص ب6.99. هذه الأسعار بالنسبة للأسماك. هسه نشوف المطعم اللي بعده. هذا هو المطعم اللي بعده اللي هو Subway. هذا بالنسبة للي يحبون الستيك واللحوم الباردة والأكل البارد بصورة عامة. نص السندويشة هنا عندكم على الجهة اليمين ب3.5، والسندويشة الكاملة على جهة اليسار ب6 دولارات. طبعا هاي بالنسبة للي ياكلون الأكل الحلال، المفروض ينبهون اللي راح يبيع لهم انه احنا ما نريد خنزير حتى يشيلون، لان مرات يحطون شرائح خنزير بهذه السندويشات. اي مطعم تروحوا قولي لهم بدون لحم خنزير للي يحب اللحم الحلال. خليني ارويكم الوجبات اللي موجودة عندهم. هذه هي السندويشات اللي متاحة على شهر 4، وأسعارها تتراوح ما بين 6 دولارات السندويشة إلى 17 دولار اللي 3 سندويشات ببعض، 17، 99، 18 دولار تقريبا. وإذا لاحظتوا إنه هم طالبين أصلا تعيينات، join our team now hiring، بس تسوون scan وتدخلون تملون ال application لأي أحد يريد يشتغل. فإذا انتبهتوا إنه العمل متوفر جدا. أتمنى أكون فدتكم بهذا الفيديو. شكرا جزيلا، مع السلامة.